السلام عليكم خاوتنا، يرحم باباكم بارطاجيو لنا الفيديو هذا ويرحم اللي جابتكم، رحمتكم الشيبانية يا اخو. حابين حوية براكة هذه، قال لك انت au noir، راك فاهم؟ ها pourtant خادمها sophistiquée، هاي نخدم مع الدراري. ها هنا كاين سيا، كاين primate، وهنا كاين سيا. انا في حفرة يا جيت نحي لي الحانوت هذا علاه يا وين راح تروح يا؟ قال لي انا، قال لي وين راح تروح؟ ما عندي والو، عندي غير ربي سبحانه يا حبيتني الروشوتي يا اخو. رحت ندفع ال dossier يا اخو باش نخرج ال casier ونصفيها ليك يا جبت لي كتاب يا مجلد يا وين راح انا اصفي هذا ما صفيهاش يا. قول لي برك وين حنروح؟ راح نبيع الزطلة كاشيات وهذا دايرها مرا يا اخو، راهو جابت ال maximum. لحقتوني على بالك وشنو راكم حابين يا اخو؟ ما على بالك حبيت ندير عفسه في روحي. السيد قتل روحه بالاكسبريس، انا ناكل paquet les larmes ونتهنى يا اخو. en live، direct live، انا ماشي نقول لكم راني ميت في بلاصة فلانيه ولا علاكم ديروا لنا هكذا. و pourtant اقسم بالله يا خالتي ليه diabétique يا ما عندي كارت شيفا تاع social ولا l'assurance ولا ما عنديش يا الناس المحسنين يا والطبيبة اللي تجوز لي من داك تجوز لي يا اخو من عنده، وربي يكثر خيرها ان شاء الله يجعلها في ميزان الحسنات يا. تا باش نحيي البراك هادي انا وين نروح يا؟ لا يا خاوتنا طلعوا لنا الفيديو هذا يلحق السلطات ولا كش واحد يلحق يدير لنا ورقة برك يا اخو. والله العظيم ماني حاب والو يا خاطر ما كان جيت داير l'ANSEJ ولا داير حاجة، ماني داير والو، بطالة، ما كان والو، تعرف ما كان والو، ما كان والو يا ودي. يرحم باباكم بارطاجيو لنا الفيديو هذا يلحق الرئيس الدائرة هذا يدير لي حل يا. توصل لهنا طب مدير rond-point ما على باليش والله العظيم يا. والسلام عليكم ورحمة الله يا خوتي، الله يحفظكم يا اخو، بارطاجيو لنا غير الفيديو يا.